فيديو ما كتصيفط حتى التصوير. السلام عليكم، اليوم جبت لكم فيديو جديد على الراقصة مايا كتعاير في ميمي طقطق، حيت داك النهار شطحات وكتغير منها المغيارة الاخرى. المهم عافاكم ما تنسوناش بلايكات والاشتراك في القناة. المهم هانتوما سمعوا الفيديو اش هتقول هي. عفاكم خذوني على قد عقلي ونديروا حل وناقش في واحد الموضوع اللي ما غاديش ياخذ اكثر من الحجم ديالو. دابا ناضت فيفي مرت le خيخي d'amour، قالت لكم حكا ما حكا انقيدوني ناري، انا راه بيت تحت الطواليت ودايره ستوريات في الطواليت، حكا الراجل ما كيدافعش عليا، كيدوروني صحابو ومرت صاحبو حشاو ليا الهضرة، هو ما كيدير والو حتى هو كيضحك عليها، ودابا انا بغيت نمشي في حالاتي، بغيت نتفرق منه، قولوا لي اش ندير. دابا نتيا بداك الفم الخانز، داك القادوس اللي كتضلي تعيري به داك المسطين اللي متابعينك وكيتفرجوا فيك، غلبوك رباعه ديال الكور عندهم فوق 70 عام، هذوك ما عرفتيش تبعي فيهم سبان كي كتبعي سبعان تبعي سبان في الناس، غلبوك زعما. شكون شادك؟ شادك شي حد بالسناسل؟ ونوضي جمعي حوايجك ودقي، ارض الله واسعة، ياك الخير كاين، وانتيا بدراعك وكتعرفي البيع والشراء، اش مجلسك دابا؟ بغيتوني ننتقد الفيلم انا؟ دابا هي كيضلوا يديروا بها les dîners de cons مدورينها، حتى دابا عاد طلعت معاها هذيك الباترونه اللي مدوزه الحروبات ديال les bas-fonds مراكش، مونتي كريستو et compagnie، وهذاك le monde لو كان تعرفوا كيفاش كيتعاملوا مع بعضياتهم يحبس لكم المخ. بغيتوني تقتنع بانها حكا غلبوا هذوك الكور هذوك ما عرفتيش شنو تحيحي عليهم من الصمطه لتحت et tu remets chacun à sa place. Non، هذوك لا لا، بغيتوني نتيقن بهذا الشيء. الفيلم ما فيه c'est que دابا نايضه فضيحة على هادشي ديال les trafics d'enfants عالميا، نايضه vraiment الروينه. OK، غادو تشوفوا في السوشيال ميديا، غيبداو يكتشفوا beaucoup de choses، نهار مورا نهار غتشوفوا العجب. كاينه ريحه الشياط، اراش ندير؟ راه نتسل، صافي هذا هو الفيلم. بغات تسلمينا الجماعة. دابا بغيتنا نتيقو حكا، قولوا لي اش ندير، بغيت نتفرق معاه، بغيتنا نتيقو. كتعاود لكم فيهم حكاية de manipulation. خصكم تعرفوا داك النوع ديال دوك الناس اللي كيكونوا كبروا في داك le cadre ديال l'orphelinat et tout، راه كيكونوا professionnels في la manipulation، حيت هي الاسلوب الوحيد اللي كيتعلموا ليه مزيان باش يديروا بلاصتهم، باش يمانيبيلو الناس، باش يمانيبيلو الناس اللي كيقابلوهم، باش تعطاهم l'attention وزيد وزيد. donc كتوظف نفس ال système على دوك الناس مساكن اللي متابعينها، اللي العقل على قد الحال. بعت لهم دابا فيلم هندي ديال قولوا لي اش ندير. ها ولا لا، قولوا لي اش ندير، انتي ما عرفتي ما ديري. صافي القضية فيها الشياط، السيدة عرفات راسها بانها un pion في داك الفيلم، معترفة بفمها، فيديوهات واوديوهات على التصاور، ما عجبني والو في هاد الجبل. على اللي كينوض يدير الخير كيتخير في الدراري الصغار، كيتخير. لا حكا خصني نعطي عنوان للصورة، ما عجبني حتى دري في داك الجبل. هذا هو الخير، هذا هو التفراق ديال الماكلة وديال. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنسوناش بلايكات والاشتراك في القناة باش ديما يوصلكم الجديد، وتهلاو وكملوا الفيديو.